وبنروح للأمير سيو والحربوقة ماريا، وبيقول سيو في سره: أنا شايف إن هدتني موقف امبارح عشان تستفزني. فقالت ماريا: أنا حاسة إنك هنا ومعاك الإجابة اللي كنت مستنياها طول الوقت، مش كده؟ وكمل الأمير سيو وبيقول في سره: أنا ليه حاسس إني بتخذ قرار غلط في قبول العرض ده اللي طالباه. وكملت ماريا وقالت له: أنا لازم أقول للأمير السابع إننا جايين له قريبا، هيكون سعيد جدا. فقال سيو في سره: أنا هستخدم الماركيز هوسرون لصالحي. ماريا ماكرة بس كويسة في التخطيط للأشياء دي، وده بيكون الأفضل. وبنروح لأنستازيا وبتفكر وبتقول: كنت هنط من النافذة لو كان الارتفاع ده قصير وآمن. عدت أيام من ساعة ما تم احتجاز أنستازيا في غرفتها، وبتقول إن الحراس على حراسة باب غرفتها، وبيجي الخادمات داخل وخارج غرفتي طول اليوم، ولكن أنا ممنوعة. وساعتها ظهرت واحدة من الخادمات وسألتها أنستازيا هي لسه بتعمل جولتها بتاعت كل يوم جنب الحديقة، ومعرفتش ترد الخادمة لأنها متوترة وقلقانة. وساعتها خدت بالها أنستازيا وقالت لها: تمام خلاص أنا هشوف بنفسي. وقالت في نفسها: احتمال هي السبب وراء احتجازي هنا في الغرفة. هو ازاي سيو مش مهتم باللي حصل، سواء دخلت انا وهي في جدال او لما هي مدت ايديها عليا. وبنروح للنافذة وبتقول: رائع، المكان ده حلو عشان اشوفها وهي خارجة. وفجأة بتشوف ماريا ماشية مع الامير سيو. فقالت انستازيا: اخد سيو ميزة الخطايا اللي ارتكبتها عائلة ايفردين، عشان كده انا توقعت منه انه يتجاهل كل انواع الخطايا بالطريقة دي. وبغض النظر عن مدى كرهه ليا، على الاقل هو عادل في كل الامور دي. هذا ما كنت اتمناه. وساعتها فضلت تبكي انستازيا وبتقول: انا اتحملت كل حاجة لما قلت لنفسي انا انسانة زي اي شخص اخر، عايزة السعادة الاساسية اللي بيستحقها كل البشر. انا شخص عادي. وبتوجه كلماتها لسيو وبتقول: انت مش عايز تشوفني انسانة محترمة، مش كده؟ اولا انت اخذت وبعدت عني سيرجي ثم إلي، لن تتوقف ابدا على انك تضايقني، صح؟ قلبي المجروح القديم بيوجعني من الداخل. وساعتها بتيجي الخادمة وبتقول لها: ارجوكي اهدي يا سيدتي. وبنروح للامير سيو وماريا وبتقول له انه بالتأكيد هنا اكتر برودة مقارنة بالعاصمة، لكن المنطقة الشمالية حر جدا اكتر مما كنت اتخيل. لازم اشتري لنفسي فستان شفاف. صحيح، رد الامير السابع للمرة الاولى خلال اسبوعين، ولكن مش ليك اكيد، ولكن ده بالنسبة ليا. فقال لها الامير سيو: مش متفاجئ، لان فيما يتعلق بالخطة دي هو عرض نفسه للمشكلة فقط من خلال اتصاله بيا مباشرة بسبب مواجهتي مع الامبراطور. لو اكتشف اخواته خطتنا اننا هنتخلص من والدهم، ممكن يصيبهم الجنون بسبب العرش، باعتباره الامبراطور التالي ومستوى السلطة اللي معاه اعلى منهم. فردت ماريا وقالت: نعم، ولكن ده بيقول انه عايز يقابلك شخصيا مباشرة. فقال لها الامير سيو: انا حاسس ان عندك اقتراح. فقالت له ماريا: تمام، بس مش هعرف اجاوبك على ده دلوقتي. فقال الامير سيو في سره: انا موافق على انه لازم يكون في ثقة من خلال الاجتماع المباشر ده، احسن من الكلام من خلال الرسائل. فقالت له ماريا: هنروح العاصمة، مش كده؟ لان الامير مش عايز اي تحركات مشبوهة، فلازم مكان يكون امن. وكمان تم افتتاح شركات كتير خلال فصل الشتاء في العاصمة، زي المطاعم والمقاهي اللي بتقدم الحلويات الرائعة. فقال لها سيو بتريقة: حقا؟ فقالت له ماريا: نعم، وكمان دار الأوبرا اللي هتعرض المركب العربي خلال فصل الصيف، عشان كده لازم نروح ونشوف ده. ماريا حطت شروط للأمير سيو. الأول هو الخروج في موعد وتناول العشاء معا مرة واحدة في الأسبوع، والتاني إنه ينسى أمر أنستازيا وما يتعاملش معاها، والتالت إنه يشوف الأمير السابع. فقال لها الأمير سيو: انت على حق. وبيفتكر وبيقول: ياه،
أنستازيا كانت بتحب قضاء الربيع والصيف في العاصمة هي كمان. يا ترى رد فعلها ايه لو قلت لها اني هرجع للعاصمة؟ وبنروح لأنستازيا وبتفكر وبتقول يا ترى هيختفي الفراغ ده لو خلصت على سيو في يوم من الأيام. هو المفروض أكمل خطتي، ولكن هستفيد ايه هي النقطة اللي أنا عايزاها؟ كده كده أنا خسرت كل حاجة، لقد تم أخذ كل حاجة بعيدة عني واتدست عليها، وما عملتش أي حاجة لما فكرت في التخلص من السيدة إيفلين. في الحقيقة كل شيء لعب ضدي. أنا هوصل لقاع الأرض حتى لو خلصت عليه، ولكن بعد كده ايه وهستفيد ايه؟ وساعتها بتفتكر أنستازيا كلام إلي لما قالت لها سيدتي انت ليه ما حاولتيش انك تهربي؟ يا ترى ايه هو الطريق الصحيح اللي لازم اخده لنفسي؟ هو ليه سيو هادئ جدا؟ انا اخر حاجة فاكراها هو اني قضيت اسبوعين هنا، ولكن كم من الوقت عدى ومضى من ساعة ما شفت الاتنين ماشيين سوا. الربيع قرب من نهايته. انا فاكرة ان كان في خادمة قالت لي انها تمشي من هنا قبل الصيف، يمكن احاول اخرج من هنا مرة تانية لو ما بقتش موجودة. لكن انا ليه حاسة اني مش مرتاحة دلوقتي؟ وفجأة بتدخل الخادمة وبتقول لها انت ليه واقفة قدام الباب كده يا سيدتي؟ فقالت لها أنستازيا انا عندي فضول اعرف كل الضجة دي ليه، هو في حاجة حصلت ولا ما اعرفهاش؟ فقالت الخادمة بس ما سمعتش اي ضجة هنا، لكن سمعت ان الامير سيو رايح للعاصمة. وساعتها اتفاجئت أنستازيا وقالت امتى وليه؟ وقالت في سرها اكيد هناك عمل مهم، وكمان لازما يهتم ويعتني بالضيف اللي معاه. وطبعا قصدها هنا على ماريا. وكملت وقالت طب وانا ايه اللي هيحصل؟ هفضل محبوسة هنا في الغرفة؟ وساعتها اتعصبت أنستازيا وقالت انا لازم اتكلم مع الامير سيو. وزقت الخادمة وطلعت تجري، والخادمة قالت لها من فضلك توقفي يا سيدتي، هم فين الحراس؟ ماذا؟ اين؟ لكن مفيش حراس واقفين قدام الباب. وكانت أنستازيا قادرة على انها تطلع من الغرفة بكل سهولة، وده بسبب ان أنستازيا طول مدتها في الغرفة كانت هادية، فالحراس كانوا مطمنين انها مش هتعمل حاجة. وساعتها بتروح للامير سيو وبيقول لها انت ازاي خرجتي من غرفتك؟ فقالت له أنستازيا انا سمعت انك رايح للعاصمة، من فضلك خدني معاك لاني مش بحب المكان هنا، وكمان ما عنديش اي ذكريات عن الاشخاص اللي بحبهم هنا. انا عايز ارجع للعاصمة، وانا كده كده انا موافقتش اني اجي هنا من الاول. انا مش عايزة اقعد هنا لوحدي، لا استطيع ان افعل ذلك. فقال لها الامير سيو انا عارف ان المجيء هنا ما كانش اختيارك، ولكن ده مش من شأني، حتى الامبراطور مش قادر ينقذك. يبقى كده هينتهي الامر بالتخلص من شخص ما في المستقبل. هو احنا بحاجة للتضحية بالحياة عشان نفهمها؟ انا سعيدة جدا بذلك. فقالت له انت ليه بتقول الكلام ده؟ انت بتعتقد اني هسمح ليك بالذهاب للعاصمة؟ انت عارف ان السيدة دي هتركب معاك، انا خطيبتك يا سيد سيو. فقالت في سرها ان الكلمة دي بتخليني اتقيأ في كل مرة اقولها فيها، لكن طلبي هو انه ياخدني معاه للعاصمة. وبتقول له أنستازيا انت عايز ترميني بعيد؟ وبتقول في سرها انا عايزة بس اني ارجع للعاصمة ومش مهتمة باي حاجة تاني. وساعتها ما قدرش سيو منع أنستازيا من المجيء للعاصمة، وبتروح أنستازيا للعاصمة وبتفتكر المكان اللي اول مرة شافت فيه سيرجي وانفصلت عنه، وحديقة قصر الدك في العاصمة، وهو ده المكان اللي التقت فيه سيو. وهو ده المكان اللي التقى فيه سيو مع أنستازيا للمرة الأولى. لما شافها للمرة الأولى اتمنى سيو إنها تخرج من حياته أكتر من أي حاجة تانية. وساعتها بيفكر وبيقول سيو لإمتى هتوقف عن التفكير في فسخ خطوبتي من أنستازيا؟ وساعتها بيدخل عليه إيفان وبيقوله كانت أنستازيا هادية جدا ومحدش عارف ايه اللي بيدور في عقلها. على الرغم من ذلك انا متأكد من انه مفيش حاجة تستحق العناء ابدا يا جلالتك. انا شخصيا افضلها انها تعمل مشاكل زي الاول بدل الهدوء ده. فقال له الامير سيو طب ليه ده؟
فقال له إيفان لأنها كانت دايما من النوع لفعل شيء غير متوقع، وإن هدوءها ده مخليني قلقان جدا. فقال له الأمير سيو يمكن رجعت لعقلها أخيرا وبقت كويسة. فقال له إيفان يمكن ده احتمال واحد. وساعتها سيو كان بيلبس ومستعجل عشان عنده اجتماع مهم مع الأمير السابع، وساعتها بيروح وبيقول هي دي فيلة هوسرون. حتى لو عرفت الناس بزيارتي هنا لكن هيعتقدوا اني انا وماريا عندنا اجتماع سري ما بيننا. وساعتها بتستقبله ماريا وبتقوله شكرا لحضورك يا سيدي. فقال الامير سيو في سره شكلها خططت لكل حاجة من اول ما استقبلتني، وكمان استقبلتني بنفسها ومش معاها اي خدم يرافقها. وساعتها بيستقبله الامير السابع وبيقوله يسعدني مقابلتك يا دوك. فقال له سيو انا ما توقعتش ابدا اني اقابلك بالطريقة دي. وقال في سره اذن هو ده الامير السابع؟ فرد الامير السابع وقال له نعم وانا برضو. فقالت ماريا يا سادة انتوا ليه ما بينكم الاحراج ده؟ انتوا دلوقتي مرتبطون. فقال لها سيو بالتأكيد لكننا بنشوف بعض فقط في الإعدادات الرسمية. فقالت ماريا للأمير السابع بتهمس زينون تعامل وتكلم بشكل طبيعي، انت دايما خجول جدا، لازم تستريح في طريقتك. همسات ماريا كانت ناعمة جدا لكن الأمير سيو سمع كل حاجة لأن المكان كان هادئ جدا. فقال الأمير سيو في سره اسمه زينون اعتقد انهم كانوا اما معارف او اصدقاء على افضل تقدير ولكن شكلهم اكتر من كده. فقال سيو انتوا الاتنين شبه بعض. فقالت ماريا شكرا على كلامك لان ده بيتطلب كتير من العمل. فقال سيو في سره نفس الابتسامة المميزة، افعالها تتحدث عن نفسها لكنها تجنبت سؤالي وتعليقي، لكن على اي حال انها مش مهمة للدرجة دي عندي. فقال له سيو صاحب السمو الملكي. فقال له نعم يا دوك، زينون عنده قوة كبيرة لكن سيو بيمتلك في الواقع سلطة اكتر منه. فقال له سيو هتعمل ايه عشاني لو ساعدتك باسم عائلة ريدفورد؟ وافق سيو على التعاون مع عائلة هوسرون للتخلص من الامبراطور. عشان كده كل من ماريا وسيو عارفين ومتوقعين ايه اللي هيحصل من التحالف ده، ومع ذلك يجب على الامير السابع ان يثبت ايه اللي هيقدمه للطاولة لانه ما عندهوش اي حاجة يملكها ويقدمها للامير سيو مقابل مساعدته. فرد الامير السابع وقال له زي ما انت شايف يا دوك انا ما عنديش اي حاجة اقدر اقدمها ليك لكني اوعدك بالدعم الكامل لو نجحت خطتنا. فقال سيو الدعم الكامل بس ده ما يعني ليش اي حاجة بالنسبة ليا، انا فقط امنيتي هي الامبراطور ووفاة والدك لان والدك هو الرجل اللي منهاش حياة والدي وبس ولكن ايضا مرشدي واتباعه. فقول لي هتعمل ايه عشاني في الصفقة دي؟ فقال له الامير السابع انا برضو بتمنى وفاة والدي. كان التمرد ضد والده بيتطلب شجاعة زينون على الرغم من عدم وجود خيار له لان سيو اخد زمام المبادرة في الاجتماع ده. لكن ماريا ما كانتش متفاجئة خالص، موقف غريب. وساعتها قال زينون انا ماليش اي قيمة، انا مجرد ابن الابي وما عنديش اي اقارب من ناحية الام ولازم اتخلص من العائلة الامبراطورية عشان افضل عايش، ولازم اتخلص من العائلة الامبراطورية عشان افضل عايش على قيد الحياة. يعرف سيو شخصا اخر عنده نفس الرغبة دي والارادة القوية، المخاطر اللي هتيجي في طريقك. فقال له زينون نعم انا مش بطلب مساعدتك عشان اقعد على العرش وابقى انا الامبراطور القادم، لا انا عايزك تخليني على قيد الحياة بس. لو انتهى بيا الامر بخلافة العرش لبقائي على قيد الحياة هتكون انت الامبراطور وليس انا. وساعتها بيفتكر الامير سيو كلام انستازيا وهي بتقول انا فقط اريد ان اعيش لاني ما اتولدتش لاموت. الامراء رغبة خاصة وتعطش للبقاء على قيد الحياة، والموقف ده
فكر سيو بأنستازيا إيفردين. يا ترى هيحصل ايه لأنستازيا في الحلقة الجاية؟ ولو عجبك الحلقة ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. سلام.